خلقه شؤن وأطوار، والصلاة والسلام على سيد المتقين والأبرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذة الكرام وإخواني العظام، ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوم أعمال الشرك والأوثان وعقولهم تتهبط في الظلمات الغي والبغي والطغيان، وكان الناس في جاهلية الجهلاء وفي ضلالة النمياء، وكانت العقول مصدر الوهام والخرافات، ويطلب اللون من الأصنام والأنفاد، فأنعم الله عليهم وبعث فيهم رسولا من أنفسهم ليخرجهم من الظلمات الجهل إلى نور الإسلام، حيث يقول الله تعالى: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة. أيها المسلمون، ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بشعب بني هاشم بمكة في صحيحة يوم الاثنين التاسع من شهر ربيع الأول لأول عام من هجرة الفيل، ول40 سنة هد من ملك كسرى نوشيروان، ويوافق ذلك 20 أو الثاني من شهر أبريل السنة. إن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: لما ولدت خرج من بطن نور وزاد له قصور الشام، وأول من أرضعته بعد أمه صلى الله عليه وسلم صويبة، وأرضعته بعد امرأة من بني سعد بن بكر وهي حليمة السعدية. أيها السادة، قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البشرية جمعاء. أيها الناس، قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وهم الزوان يتبسم وسناؤه. زملائي، قال الله تعالى عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البشرية جمعاء، أسوة القدوة، فيقتدى به في جميع أحواله. إن رسول الرحمة قد مضى سبيله وغزا أجله المختوم، لكن تعليمه الوعظة وشريعته الغرة وأوامره الوزة تبقى وتحيي ما دامت السماوات والأرض. فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واكتفي بهذه القول من الشاعر: مضت الدهور ما أتينا من مثله، مضت الدهور ما أتينا من مثله، ولقد تابعتنا النذراء.